أنا اسمي ربيع، عمري 20 سنة، نحب نقول joyeux Saint-Valentin الإنسانة اللي نحبها، نقول لها ما تشكش لحظة اللي أنا نحبك، نحب نقول لها زادة كما قال شكسبير: L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. Je t'aime.